قبل سيدنا عثمان شيخي، نعم. وأنت تذكر سيدنا عمر رضي الله عنه، يعني الكثير يختلق قصة قد تكون مكذوبة، والله أعلم هي مكذوبة، عن هل أنه كسر ضلع سيدتنا فاطمة الزهراء أو لا، وهذه الأكاذيب الموجودة. يعني هل لديك رأي في هذه القضية؟ طبعا باعتبار أنه إحنا نتحدث عن علاقة الخلفاء الراشدين بآل البيت ونمهد لها حتى نصل إلى يعني الطف واستشهاد سيدنا. السؤال جدا وجيه، جزاك الله خيرا. سيدنا عمر الخطاب رضي الله عنه كان في فترة خلافته يصعد على المنبر يقول: جاءني خمس العراق ما تركت هاشميا إلا زوجته. وعندما كان سيدنا عمر الخطاب رضي الله عنه يخطب على المنبر جاء الحسين سلام الله عليه صاحب الذكرى الشهيد الذي ذهب إلى لقاء ربه شهيدا دفاعا عن الإسلام والمسلمين، قال له: انزل عن منبر جد رسول الله. فنزل سيدنا عمر الخطاب رضي الله عنه بكل أدب ومسح على رأس الحسين وقال: بأبي أنت، أي أفديك بأبي، وهل أنبت الشعر فينا ألاكم على محمد. فهذه القصة نبحثها من عدة جوانب. أولا، أبو جهل المشرك المعادي للإسلام عندما هاجر النبي صلى الله عليه وآله مع صاحبه الصديق رضي الله عليه، قالوا له: ما الذي منعك أن تدخل إلى بيت محمد وتأخذ من فراشه؟ قال: وتقول عن العرب أني هتكت حرمة دار محمد؟ فالعربي لا أفعلها، وسيدنا عمر الخطاب هو عربي. ثانيا، هناك خبر عن أهل البيت سلام الله عليهم يقولون: أسوأ ما يكون به العبد حين يهاجم في عقر داره ولا يقاوم، فوضعوا علي بن أبي طالب سلام الله عليه في أسوأ ما يكون. هنا سيأتي سؤال: إذن من أين جاء البسمار الذي دخل في ضلع الزهراء؟ أنا أقول هذا البسمار صنع في تل أبيب، ليس تمزيق ضلع الزهراء، بل يمزق به شمل هذه الأمة.